إذا معنا إلترا جيالو بازي، لماذا تم منعكم من الدخول إلى ملعب 16 نوفمبر في لقاء وداد فاس رغم أدائكم لأداء ثمن التذكرة؟ بسم الله الرحمن الرحيم. حنا كنا جايين غندخلوا للملعب، قطعنا التذكرة ديالنا حتى تنتفاجئوا، بغينا ندخلوا للملعب تيقولوا لك ديال الالترا ما يدخلوش. فهاد الناس ما عرفناش واش جايين عندهم للدار ولا جايين للملعب، فالملعب عمومي للجميع، فإلا ما كانش الالترا ما كانش الجمهور ما كاينش اللي غادي يحفز الفريق. فاللعابه حتى هما تيقولوا فين غياب الجمهور. فحنا جينا غندخلوا حبسونا هاد الناس ما فهمنا والو. هادشي اللي داروا هاد الناس ما كيفرحش. كنتفاجئوا كنستمعوا في الراديو ان كيقولوا راه مشينا حنا نشجعوا الحسنيه، فحنا غنمشي نشجعوا الحسنيه وهذا الفريق الهواري. علاش حنا ساكنين في هذه المدينة باش نشجعوا الفريق؟ فحتى حنا عندنا اولتراس ديالنا كيقول لك حنا راه مشينا باش نشجعوا الحسنيه، فحنا كنحبوا شباب هواره وتنموتوا على ال tenue ديالها، كنخلوا الخدمة ديالنا وتنجي نشجعوا هذا الفريق ديالنا. تنتفاجئوا الا بندخلوا الملعب. علاش تيحبسونا هاد الناس؟ انا ما جايش عند شي واحد للدار ديالو ولا شي حاجة، ملعب عمومي. لو كانت حابسه الجامعة ما غاديش يدخل حتى واحد، غيدخل غير المكتب المسير واللعابه والفرقة الاخرى كيلعبوا ما يدخل حتى واحد. فكنلقى الناس انا تيدخلوا حنا ما تندخلوش، اللي عنده les produits يقول لك ما يدخلش. جاو حتى les juniors عندهم les cartes ديال ال terrain وما دخلوش. فهاد ال ticket ديال الملعب اللي قطعنا باش ندخلوا به، فهذا هو الدليل علاش هاد الناس تيحبسونا ما ندخلوش للملعب. واش حنا اعداء؟ واش حنا كلاب ضالة؟ واش حنا اش كنكونوا في هاد المدينة؟ النص فرقهم المكتب المسير ما تي déplace ما كيجيش يتبع الفريق ديالو، حنا كنضربوا 30 tour معاه اينما رحل الفريق وارتحل.